السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فدا على النبي عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ازيكم يا حبايبي، عاملين إيه؟ رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهارده هنتكلم عن العربي والشرعي، لأن أنتوا حرفيا في فيديو القرآن ما حدش طلب غير العربي والشرعي. فرغم إن أنا ما كنتش عامل حساب على إن أنا أصور خالص ولما أجي أجازة هنا في البلد، عشان كده زاوية التصوير اللي مش واضحة دي والإضاءة اللي مش موجودة، بس معلش يعني ماشي في الدنيا. أهم حاجة الكنز اللي إن شاء الله هنقول في الفيديو ده. بس بصراحة ما هنش على إن أنا أتأخر عليكم في الفيديو اللي أنتوا طلبتوه. كلكم طلبتوا عربي وشرعي، مفيش حد حتى كتب أي مادة تانية، كله عربي وشرعي. فلازم يعني إيه نظبطكم، وخصوصا إن الحمد لله كنت متقن للعربي والشرعي وأنا داخل امتحانات. كنتش قلقان من أي مادة حرفيا في العربي والشرعي. كنت داخل بالنسبة لي الحاجات ديت بإذن الله هي مجرد مواد هتتقفل بإذن الله، وعدت بتوفيق ربنا معايا. تمام، حتى لو في مادة نخاف منها فالحمد لله. مثلا درجاتي كلها في الشرعي زي الفل، يعني العربي الحمد لله. أنا نصف الشرعي والعربي 5 درجات بس، 3 في العربي، ناقص درجة في النحو، ودرجة في الصرف، ودرجة في الأدب والنصوص. وفي الشرعي ناقص درجتين بس، درجة في الحديث ودرجة في التفسير. ومقفل فقه ومقفل توحيد ومقفل قرآن الحمد لله ومقفل بلاغة الحمد لله. تمام، فالموضوع بإذن الله كان بسيط. ازاي يكون بسيط؟ هقول لك باذن الله الموضوع. هل انا بدات من الاول؟ لا والله العظيم انا بادئ في الفتره دي بالظبط كده. وابسط دليل خالص ان انا لما كنت باخد درس عربي اول السنه الحمد لله امتحنت امتحان صرف وامتحان نحو. امتحانين امتحنتهم بس، تمام، والحمد لله قفلتهم من الاثنين. كنت جايب فيهم 20 من 20 هنا و20 من 20 هنا، تمام. طيب، عليهم حرفيا عليهم لحد ما خلصنا المنهج. انت متخيل انا بكلمك في ايه؟ عليهم. طب هل انا كنت بذاكر؟ بجد عشان اجيب لك من الاخر برضو كنت بمشي حالي، فاهم؟ ولو كنت مثلا بذاكر حاجه كنت ممكن ايه اقراه وانا ماشي في الطريق. ليه؟ عشان خاطر المدرس كان بيسال قبل الحصه بس، فكنت بقرا واحاول اجاوب من فهمي كلام من ده. والله العظيم كنت ساعات ما بسلمش الكراسه عشان بس نجيب من الاخر يعني، تمام. فما تفكرش ان انا كنت مثلا بادئ دلوقتي وانا مظبط الدنيا، بالعكس الدنيا كانت معكوكه خالص ونفسيا مش مظبوط والدنيا مش مظبوطه. بس زي ما قلت لك افتكر ان انت عليك الساعه. تمام، نتكلم دلوقتي في ايه؟ في ازاي نقفل العربي الشرعي. مبدئيا كده احنا اتفقنا ان انا بدات في الاخر، تمام. فلو انت ما بداتش اصلا فانت عادي خالص تقدر تبدا والدنيا تبقى زي الفل يعني، تمام. حد يقول لي ما انت كنت مقفل امتحان قبل كده؟ لا، انا عايز اقول لك المدرس اللي كنت عندي في العربي ده ما شاء الله مدرس شاطر جدا. انت بتاخد الدرس تيجي تلاقي على الامتحان، بجد امتحان لامم لك فيه كل الاسئله بتاعت السنه السابقه كلها. وامتحان محترم، يعني انت ممكن تمتحن على درس واحد تقعد فيه ساعه بتحل في اسئله درس واحد، تمام. فدي حاجه ودي حاجه، يعني ما تفكرش مثلا اول امتحان ده كان على نص المنهج، لا كان على اول درس، يعني خدنا درس امتحنا عليه، تمام. المهم دلوقتي انت بدات يا محمد في الفتره الاخيره، بدات ازاي وعملت ايه؟ هقول لك كل حاجه. بسم الله، صلى على رسول الله الاول كده. بالنسبه لموضوع الفهم ولا الحفظ، بص يا حبيب قلبي، الفهم مهم للحفظ، تمام. طيب هل الحفظ في الشرعي يغنيني عن الفهم؟ هو الحفظ اصلا اهم من الفهم. طب الفهم يغنيني عن الحفظ؟ لا. بمعنى يعني ايه يغنيني؟ يعني انا لو فاهم مش حافظ في الشرعي مش هجيب مجموع، مش هجيب درجه حلوه، مش هجيب درجه اصلا. ليه؟ لان انا حضرتك هبدا اشرح وهو مش عايزك تشرح، هو عايزك لو كلمه بس. يعني انا فاكر كان في تعليله في الفقه كانت كلمه، هو اكتب له الكلمه. هتشرح له؟ ما تشرحش. عايز تشرح؟ اكتب له الكلمه في الاول، خليه يشوفها كده في الاول كده بخط كبير كده، خليه يشوفها، شاف الكلمه خلاص هو هيديك الدرجه عليها. بس انت لو شارح ومش كاتب الكلمه دي الموضوع يكون مش لذيذ، تمام. فانت احفظ، افهم بعد كده احفظ، تمام تمام. يبقى انا كده في الشرح هفهم بعد كده احفظ. طب العربي؟ لا، العربي لازم تفهم بصراحه، الا فرع واحد، لا ده بالنصوص، احفظ بس. ده ما فيهوش فهم، هتفهم ايه؟ يعني انت هتفهم ايه مثلا في ان فلان عمل الكتاب؟ يعني مش تفهم حاجه، ما فيهاش فهم. الادب والنصوص ده ما فيهوش فهم خالص، هو كله حفظ، تمام. طب بقيه الفروع تاني لا، لازم فهم بصراحه، لازم تشغيل دماغ، ولازم تكون فاهم القواعد كويس، فاهم التعريفات كويس، فاهم الاستخراجات كويس. وهنتكلم في كل ده باذن الله ان شاء الله. الفيديو ده هيكون شرعي لان حاسس الفيديو ده هيطول اصلا في الشرع لوحده. والفيديو ده باذن الله اللي جاي هيكون عربي باذن الله، تمام. فهنتكلم النهارده عن تفصيلات مواد الشرع باذن الله، تمام. المهم خلاص احنا دلوقتي يا محمد فهمنا ان الفهم مهم. طيب مين اسمع له فيديوهات او مين اهتم بالفهم ان انا اسمع في حد؟ يعني في حاجات في حاجات تتفهم لوحدها ولا في حاجات لازم حد يشرحها لي؟ هو ماده واحده بس اللي لازم حد يشرحها لك، الفقه والميراث بس، هم دول اللي يتشرحوا لوحدهم. يعني هم دول اللي محتاجين يتشرحوا. اي حاجه تانية تفهمها لوحدك. يعني هات الكتاب كده، افتح انت مثلا كتاب الحديث، بس ده اولى ثانوي ما علينا. المهم افتح كتاب الحديث ذاكر لوحدك هتفهم. افتح كتاب التفسير ذاكر لوحدك هتفهم. افتح كتاب التوحيد ذاكر لوحدك هتفهم وهتحفظ وكل حاجه تبقى تمام في الثلاث فروع دول. الا الفقه، 90% من الفقه محتاج حد يشرح لك الحاجات، تمام. طيب لو انت بتفهم لوحدك 10 على 10 ذاكر من غير مدرس. بص، اي حاجه سواء في الشرعي او العربي او في اي حاجه تانية في الثقافي، طالما تقدر تذاكر لوحدك وتفهم وتحفظ لوحدك اعمل كده من غير ما تحتاج مدرس، تمام. ليه؟ لان انت مش محتاج اصلا، انت هتوفر وقت، تمام. المدرس ده وسيلته ان هو يفهمك
مش يحفظك، وهيفهمك فهو كده بسط لك الدرس، انما مش هيحفظك. تمام. في مدرسين بتحفظ عن طريق انها بتلقن والكلام ده وتخليك تردد معاها والحاجات دي. تمام. ومين بقى اللي بيعمل كده؟ مس جان سعد الدين. اسطوره، اسطوره تجسدها اسطوره بصراحه. اما جيت بسمع في كل فيديو انا بطلع حافظ مش فاهم بس. تمام. فبصراحه اي حد مش فاهم حاجه في الفقه او اي حد واقف مع اي حاجه في الشرعي اسمع ميجان سعد على طول. تمام. هل في مدرسين جديد طلعوا؟ في مدرسين جداد كتير طلعوا، وانت لو بتفهم من اي حد تاني غير ميجان سعد الدين خليك معاه والدنيا زي الفل. بالنسبه لمحمد ابدا ازاي؟ بص يا حبيب قلبي، ابدا بالتوحيد. ليه؟ اسهل فرع وهيخلص بسرعه وهتحل عليه امتحانات كتير وامتحاناته ما بتطولش، يعني هتحل امتحان في تلت ساعه. تمام. وفرع صغير وكل حاجه فيه يعني حلوه قوي. تمام. هو بس اول شويه دروس فيه هتلاقي مثلا الدرس طول شويه، انما بعد كده بص تلاقي درس صفحه ونص صفحه وهكذا. فالدنيا في التوحيد لذيذه، ممكن تلاقي نفسك بتاخد في الجلسه الواحده بتاع 4 5 دروس يعني. فالدنيا لذيذه خالص في التوحيد وهيخلص معاك بسرعه. تمام. طيب عم محمد، وانا ابدا مثلا النهارده توحيد وبكره حديث وبعده تفسير وبعده فقه، ولا اعمل ايه؟ لا، بص يا حبيبي قلبي، النظام ده هيخليك لما توصل لنص منهج التوحيد تنسى كل اللي انت ذاكرته قبل كده. طب اعمل ايه؟ طب حتى طب ما ممكن اراجع، هتتعب نفسك وهتضيع وقت كتير وهتنسى. طب اعمل ايه يا محمد؟ بص يا حبيب قلبي، انت هتعمل ايه؟ هتبدا اول يوم مثلا انت جبت منهج التوحيد قدامك كده، حسيت ان المنهج ده كمستواك وكالوقت اللي فاضي عندك ممكن تقسمه على 4 5 ايام او اسبوع. تمام. قسمناه على اسبوع. انا هقعد النهارده هخلص الحاجه اللي انا حددتها، هاخد مثلا 3 دروس. المهم هناخد النهارده الساعه خلصناه، تاني يوم احنا مثلا في الساعه دي ذاكرنا. الساعه دي طبعا هتبقى عباره عن مذاكره وحل. تمام. او ساعه ونص مثلا، ساعه مذاكره ونص ساعه حل. طيب ممكن نضحي بنص ساعه حل؟ اوعى. انا عندي تقلل وقت المذاكره وتزود وقت الحل، ولا انك تعدم الحل اصلا. الحل لازم يكون اقل حاجه تلت ساعه، اقل من تلت ساعه ما ينفعش. تمام. تلت ساعه اللي انت بتاخده. تمام. انت مثلا خدت لك 3 4 دروس توحيد او 3 دروس توحيد. تمام. طب في بدايات الدروس تقيله شويه او كبيره شويه، فهناخد مثلا درسين. في الاخر هناخد مثلا 4 5 دروس مع بعض او 4 دروس مع بعض ايا كان يعني. تمام. المهم انا خدت مثلا درسين ذاكرتهم حفظتهم حليت عليهم. طيب وانا بحفظ وانا بذاكر، هل لازم احفظ ب 100% الحفظ؟ مستحيل تجيبهم اصلا. تمام. انت لازم تكون الموضوع بالنسبه لك في شويه نقص شويه، 90% 80%. انت لو وصلت 50% وانت بتذاكر بس كده يبقى انت زي الفل. هيوصل معاك 100% انت بالحل. تمام. تمام. طيب احنا خلاص مثلا وصلنا 50% حفظ بالمذاكره، حلينا بقى 70% او 80%. لما نيجي تاني يوم نعمل ايه؟ هنبدا في ورد جديد او هنبدا في جزء جديد. تمام. واحنا قبل ما نبدا في الجزء الجديد ده نراجع الجزء القديم معانا. هنقراه بس، ولا تراجع عليه حفظ ولا تحل عليه ولا تعمل عليه اي حاجه، اقراه بس. تمام. تمام. وحفظنا النهارده الجزء بتاعنا. القراءه دي هتاخد منك قد ايه؟ 5 دقايق من ضمن الساعه ومن ضمن الساعه ونص، 10 على 10 بس. هتفرق معاك جدا على فكره، وهتسمع وهتعرف كلامي بعدين. تمام. خلصنا اليوم التاني، نخش في اليوم التالت. تمام. طب بنعمل ايه يا عم محمد؟ الحاجه اللي انا بذاكرها دي مثلا توحيد مش محتاجين في فيديوهات، صح؟ هنخش نذاكر لوحدنا. ذاكرنا وحفظنا وفهمنا لوحدنا، خلصنا نحل. ده اللي انت بتعمله. تمام. طيب انا مثلا هسمع يوتيوب مثلا في الفقه، خلاص انا هسمع الفيديو في الفقه. خلصت الفيديو ادخل اذاكر الدرس ده. خلصت مذاكره الدرس احاول احفظه بقدر الامكان، ما ضيعش وقت كتير في الحفظ. حتى لو انت ما حفظتش كويس في وقت الحفظ بتاعك او في وقت المذاكره بتاعك، كده كده الحل هيوصلك لنسبه الحفظ اللي انت نفسك فيها. تمام. نسبه الحفظ اللي هي 100% وتكون متقن ديت ان شاء الله توصل لها بالحل، مش توصل لها عمرك بالمذاكره، عشان نكون صريحين برضه. تمام. طب انا عرفت كده انا بعمل ايه في الجلسه المذاكره بتاعتي. تالت يوم بتراجع بتوع تاني يوم بس، مش بتوع اول يوم وتاني يوم. عايز تراجع اول يوم وتاني يوم مفيش مشكله، بس يعني عشان ممكن مثلا لو وقتك ضيق ولا حاجه راجع بتوع تاني يوم وهكذا. مثلا محمد خلصنا 3 ايام، 3 ايام دول مثلا خلصنا ربع المنهج او تلت المنهج. بعض البوكليتات مثلا زي بوكليت المرشد بيكون عامل شوامل او اسئله امتحانات سنين سابقه على الدروس مثلا بتاعه الربع المنهج ده او بتاعه تلت المنهج ده. دي تعمل فيها ايه؟ بعد ما تخلص الجزء ده تروح جاي قارئ اللي انت خدته في الربع ده مثلا اللي انت ذاكرتهم وتبدا تحل عليهم. تمام. معلش هتاخد منك ساعه زياده بس برضه هتريحك كتير جدا جدا قدام. تمام. خلصنا المنهج نعمل ايه؟ كل يوم نحل لمده مثلا اسبوع ولا حاجه لحد ما نخلص الفرع الجديد. يعني مثلا خلصت توحيد هبدا تفسير. تمام. تمام. كل يوم وانا بذاكر تفسير بحل امتحان او امتحانين توحيد. حل امتحانين في اول 3 4 ايام، حل امتحانين بعد كده حل امتحان واحد. تمام. تمام. هياخد منك قد ايه؟ طالما انت مذاكر وحتى نسبه الحفظ بتاعتك 70%، حتى لو هتجيب الاجابات كلها من الكتب من الكتاب يعني هتجيب الاجابات. وعلى فكره واحد مصدر المذاكره بتاعك لازم ما تغيرش مصدر المذاكره بتاعك كل شويه من هنا وهنا. لازم مصدر المذاكره بتاعك يكون هو
عشان خاطر شكل عينك تفتكر شكل الحاجه دي. لان انت مثلا فرضا ان انت مثلا شفتني في حته وحته ثانيه، تمام، وما تعرفنيش وما تعرفش شكلي، ما تعرف شفتني انا فاهم مثلا، هتعرفني ممكن بالطق بس. انت عارفني ما تعرفش اسمي ولا تعرف اي حاجه، بس ممكن تعرفني بالشكل الخارجي بتاعي. انت نفس الفكره كده، تمام. انت ما تعرفش جوهر المعلومه، بس انت عارف ايه، شايفها قبل كده او شايف شكلها قبل كده، تمام، فبالتالي تعرف تفتكرها كويس، تمام. طيب انا مثلا بدات تفسير، تمام، قسمت التفسير مثلا على 8 ايام، يبقى انا في ال 8 ايام دول اقل حاجه احللها 10 شوامل على الفرع اللي انا خلصت مثلا التفسير، هخش في الحديث وانا بذاكر حديث هحل على التفسير، تمام. وكل مثلا 3 4 ايام اخبط لي شامل توحيد، تمام. خلصت الحديث احل على الحديث وانا بذاكر فقه، تمام، وخلي الفقه للاخر، تمام. هحل على الحديث وانا بذاكر فقه، خلصنا الفقه وانا حليت على الحديث مثلا اقل حاجه هكون حليت على الحديث بتاع مثلا 15 شامل، لان الفقه مثلا ممكن يتقسم على 10 ايام او 12 يوم، منهج كبير شويه، مش عايزين برضو نضغط نفسنا، ناخد الموضوع يعني بسلاسه كده، تمام. خلصنا الفقه كده، احنا خلصنا الشرع كله. طب بعد ما اخلص اعمل ايه؟ كل يوم احل امتحان من امتحانات السنه السابقه على فرع، يعني مثلا على فرعين، تمام. فرع مثلا احل توحيد واحل فقه، بكره احل تفسير واحل حديث، تمام. بس كل يوم هثبت فرعين فقه وفرعين شرعي عذرا وفرعين عربي، كل يوم ياخدوا مني قد ايه؟ بص يا حبيب قلبي، انت حليت مثلا على الحديث كام شامل؟ 15، تمام. الشامل ال 16 ده مستحيل يعدي معاك، مستحيل يعدي معاك 25 دقيقة، نص ساعة، لو الشامل ده كبير وفي مليان كتابة كتير وبص وفي كل الحاجات اللي تسد النفس، مش مستحيل يعدي معاك نص ساعة، تمام. فبالتالي انت حضرتك عشان خاطر كل يوم تحل شاملين شرعي وشاملين عربي، انت ممكن تاخد بالكتير قوي فيهم ساعة ونص، تمام. وممكن تاخد اقل من كده، والله انا عايز اقول لك ان في شامل والله كانت عظيم كان بتاخد بتاع ربع ساعه ولا تلت ساعه الشامل كله. امتحان من امتحانات السنين السابقه بياخد تلت ساعه، تمام. الموضوع بسيط خالص، تمام. هل الساعه اللي انت هتحطها للشرع ديت مثلا وانت بعد ما تخلص شرعي مثلا او بعد ما تخلص عربي تحط مثلا ساعه كامله او ساعه ونص للشرع والعربي الاثنين مع بعض، هل هيضروك في مواد تانية؟ مستحيل. ليه؟ اولا انت الشرع والعربي حضرتك بتلتم مجموعك، فاللي هيرفعك فوق او ينزلك سبع ارض هو الشرع والعربي، تمام. فبالتالي مهمين فعلا. وانت بعدين انت هتديهم ساعه، مش تديهم حاجه كبيره، هتديهم ساعه او ساعه ونص او ساعتين، يعني هل ما يسهلوش تلتين مجموعك؟ فمهما كنت انت عايز توفر وقت الايه، مش هيبقوا بنفس الكم ده. انا عايزك تذاكر بكل اريحيه خالص في الاول وتحل امتحانات سنين سابقه بعد كده وتبقى متقن. انا عايزك توصل لمرحله الاتقان. مرحله الاتقان دي توصل ازاي؟ بالمذاكره والفهم والحفظ والحل، دول اللي وصلوك لمرحله الاتقان باذن الله. شرع سهل، مش محتاج منك حاجه، الموضوع مش صعب والله العظيم، والله العظيم مش بطمنك وخلاص، الموضوع سهل والله، بسيط خالص. بس الفكره كلها انت يعني جرب تخلص الماده بالطريقه اللي بقولك عليها ديت، تمام. وبعد ما تخلص الماده حل عليها، هتلاقي الموضوع ابسط مما تتخيل، تمام. مش عايزكم تقلقوا، مش عايزكم تتوتروا، اي حاجه محتاجينها اكتبوا تحت في الكومنتات وباذن الله هنصور لكم فيديوهات كتير. معلش طبعا على زاويه التصوير اللي هي مش الطف حاجه، بس يعني اي حاجه خلاص. مش صدقني زاويه التصوير مش تفرق في حاجه، المهم ان انت تستفيد، وانا بالنسبه لي المهم ان انا افيدك، مش فارق معايا جوده والكلام ده، ولا فارق معايا اي حاجه خالص غير ان انت بس بعد ما تستفيد تدعي لي. والله العظيم الفيديو ده متصور لثالث مره، فصوتي محروق وبعد 12 ساعه شغل في اليوم، فبجد الواحد طلعان عينه وبصور الفيديو ده الساعه 12 ونص بالليل، المفروض ان انا عشان خاطر عندي شغل 8 الصبح. مش بقول لك كده عشان اصعب عليك، بس يعني على الاقل حتى اقل تقديرا شير الفيديو للناس عشان خاطر باذن الله الناس كلها تتفرج على الفيديو باذن الله وتستفيد، ويا رب يجعلني سبب ان اي حد فيكم يعني لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، تمام. انا لا عايز لا حمر نعم ولا عايز صفر نعم ولا عايز حاجه خالص، انا عايز بس ايه، اي حد يعني ينتفع بالحاجه دي يدعي لي بس دعوه. انا اقسم بالله انا طرت من الفرحه لما حد بعت لي على التليجرام بيقول لي انا كنت دفعه السنه اللي فاتت وشفت الفيديو بتاع دفعه السنه دي دعيت لحضرتك. انا دي يا خبر ابيض، انا دي بالنسبه لي بالدنيا كلها، حد يدعي لي، انت كده حبيبي، يعني حبيبي تدعي لي بايه؟ باي حاجه، انا موافق على اي حاجه، تمام. يا ربنا يعمل في ايدي يا رب، واي حد يعني يشوف الفيديو يدعي لي في اي وقت من الاوقات، وخصوصا يعني تبقى انت حبيبي بجد لو انت يعني بتدعي لي في وقت الفطار، يبقى انت كده يعني بص في الشريان الاورطه حرفيا، تمام. بس كده، بس صلى على النبي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعتذر طبعا على الفيديو طول جدا جدا يعني، بس حبيت ان افيدكم باكبر قدر ممكن، ويا رب يعني ما اكونش ان انا عند ربنا ان انا بضيع وقت حد، انا بحاول ان انا افيدك والله، مش وبقول لك كلام في صلب الموضوع وفي صلب العنوان اللي انت دخلت عشانه، مش بقول لك عنوان وتدخل تلاقي كلام تاني، لا انت دخلت لقيت حاجات فعلا تمشي عليها وباذن الله هتفيدك. واي حد يا جدعان يمشي على الحاجات دي ويقول لي مثلا في يوم انها ما فادتنيش، تعالى قول لي انها ما فادتنيش، تمام.
بس باذن الله اغلب الناس هتقول انها فادتني، وهنشوف باذن الله كومنتات الناس عن فيديو القران. تمام. ولو انت ما سمعتش فيديو القران روح اسمع فيديو القران وتعالى قول لي بقى في الفيديو الجاي ان انت سمعت القران وسمعت الشرعي ومشيت على الاثنين والحمد لله ربنا كرمك وبدات تتذاكر فيهم وبدات الدنيا باذن الله تبقى اسهل وبدات نفسك تتفتح عليهم. وربنا يوفقكم يا رب. انا بحبكم في الله والله، وربنا يعني ايه يعني يجمعنا في مستقر رحمته كما جمعنا في اليوتيوب، فاذن الله يجمعنا في الجنه باذن الله. بس كده، مش صلى على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نشوف شكرا على خير. سلام.